جماعه ابو جوليا عمل برجر فراخ تحفه، فاحنا لازم نعمل زيه. يعني انا لازم اجربه، يعني انا ما قدرتش اقاوم وانا بتفرج عليه الصراحه. يا حبيبي على الطراوة يا حبيبي. شايفين؟ اليوم جاي على انا بالي بحب جبن الحاجات اللي سريع بس فيها بدي اياه يكون لغوصه والحاجات ديت والبرجر، وبعدين وراك، والوراك بتبقى جوسي. فتيجوا بينا نشوف ايه هي الطريقه وازاي عملها. جماعه تحفه. انا معايا هنا الفراخ اللي انا كنت متبلاها معاكم تتبيلات رمضان. فرحت سرقلي اتنين كده من اللي انا كنت خليهم عشان اعملهم شيش طاووق، هي كده نفس آه، الوراك اللي كان مستعملها ابو جوليا. هو كان ناقعها في تتبيله، فانا هي كانت متبله عندي اوريدي، مش هنختلف في موضوع التتبيله. وقعدت يومين في التتبيله قبل ما تدخل الفريزر. تمام. وعندي هنا العيش بتاع البرجر ده كان موجود عندي في الفريزر، فطلعته عشان يفك، بيبقى زي الصبح بالظبط اول ما بتسيبيه يفك. تمام. وعندي هنا بقى ايه الصوصات بتاعتي، الصوص اللي هو الحار والكاتشب والمايونيز. تمام. اسمه ايه ده، المايونيز وده المستردة. تمام. فالاول كده هننزل بشويه محترمين كده من الكاتشب. انا هعمل سندوتشين اتنين. الدايت يبكي. احط برده شويه كده من المايونيز، الصوت وشويه من الصوص الحار. هو حط باربيكيو صوص، بس انا ما عنديش الصراحه، فاحنا ممكن نحط بابريكا مدخنه. بابريكا مدخنه هتغني، هتديكي نفس الطعم بتاع الباربيكيو صوص. تمام. هحط كده ايه حوالي معلقه كده، معلقه صغيره. تمام. وهديها بقى تقليبه. جماعه الريحه فظيعه يا جماعه، لا جامد والله العظيم، تحفه. انا عايزه ازود لها شويه شطه عشان انا عايزاها سبايسي شويه. تمام. وهنديها تقريبا كده نكون عملنا الصوص وخلصنا منه. يلا بقى نشوف هنعمل ايه في الفراخ. هو جاب بيض وجاب دقيق، وكان بيشيلها من البيض للدقيق وندى الدقيق شويه، فانا اختصارا كده كده البتاعه دي متبله جاهزه. احنا ممكن نعمل ايه افتكاسه تانية، يعني اللي كان فاضل من الدقيق الخلطه بتاعت الستريبس اللي هي الكريسبي دي، فاحنا هنستعملها برده، هتقضي نفس الغرض يعني. فاحنا هنشيلها كده اها، الوراك المخليه معانا، وهنبدا بقى نحط عليها الحاجات بتاعتنا الجميله دي. احنا هنقعد نضغط عليها كده من الاتجاهاتين لحد ما توصل معايا للشكل ده. احنا عايزين الشكل الكريسبي من بره ده، شايفين؟ هو ده الشكل اللي احنا عايزينه. انا عايزاكي تضغطي عليها زي ما البشر كلهم عاملين يضغطوا عليكي وبيخرجوكي عن شعورك، اللي هو ايه، يستفزونك لاخراج اسوأ ما فيك. فانا عايزاكي تضغطي عليها لحد ايه، اعتبري نفسك انك بتضغطي على اللي بيضغطوا عليكي. تمام. عشان تطلع للشكل ده. هناخد بقى الحلوين دولي وننزل بقى في زيت مش سخن قوي، والنار ما تبقاش عاليه قوي، بغض النظر عن شكل الطاسه بتاعتي يا جماعه، والله العظيم بغسلها بس كل الحاجات دي مش هتطلع. هسيبها بقى على نار مش عاليه بالشكل ده. هنهدي النار اهو، شايفين؟ لحد ما تاخد لون من الجنب ده، وهنقلبها على الجنب التاني. هنطلعهم بقى من الزيت. استووا بقى وقمر يا جماعه والله. كده خلاص خلصنا كل حاجه. الصوص ده اللي احنا عملناه هاخد شويه منه، وهجيب بقى الحلوين القمامير اللي لسه طالعين من الزيت دول. هو كان عمل صوص تاني ليها، بس الصراحه انا ما عنديش زبده، انا عندي سمنه متسيحه، فمش متوفر عندي زبده، فالجيش قال لك اتصرف. فانا حطيت ايه الصوص ده كده، غرقتها فيه. تمام. وهجيب هنا العيش بتاعي محمصاه، حمصته بشويه سمنه كده على الجريل او على الطاسه ايا كان، يعني مش هتفرق. هجيب بقى الصوص بتاعي وادهن الارضيه. المفروض ان يكون في خس، بس انا علشان شفت الفيديو ومش متوفر اصلا عندي 3/4 الحاجات. فاحنا هنعمل ايه، هنجيب بقى القمر دي كده، شايفين يا جماعه، ونحطها كده، نريحها، نقول لها ارتاحي. نجيب شويه من الصوص علينا كده،
وكده. يلا بقى ندوق العظمه، نقول بسم الله. يا جماعه مليانه طراوه وطريه جدا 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 وغرقانه في الصوص. وحاجه اخر قله ادب. انا راح اكمل اكل. متنسوش تحطوا لايك للفيديو، لو عجبكم الفيديو وشايفين ان هو يستاهل تحطوا لايك، حطوا لايك.